السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم وانا هنا الطفل او الاطفال اللي هم شلة سكايب هاكر، okay، اللي هم كانوا يعني رواحتهم لانه يعني هاكر من كبيرهم لصغيرهم، اللي هو اول شي ذاكر على شي فاز على هاي يا بطلكم بالنار. هاي كلام مقدم مني. اول شي اجيت بشاتكم اللي هو حب العمر، حب العمر شو جيت اخترقت ال admin، okay، يعني وعلى حسب الاصول اخترقنا كملنا ال admin او كل شي وبوستات مميزات ما اعرف شنو للاخير واهانة وفضيحة الكم يا عارات. خوش حكي بالله يعبرنا من يمها. وسالفة الاختراق مال هذا الطفل حتى والله نسيت اسمه، والله الروح يوسف علي محمد خطر مدمر، اختراق جهاز عندي العراقي. راح حاجيته قام وشوف كلماته وتصرفاته، شوف مال الطفل هسه انا بجهازي الفيديو. خوش حكي نروح عن الفيديو. هذا الفيديو اشتغل طبعا شباب، لا انتبهوا وياي على الفيديو، واللي ما شافه خليه يرجع يشوف. اختراق جهاز اتو عقب الخطأ. كم انتبهوا شباب وياي على الفيديو، اللي يعرف رجالي انه شوف وين ولك حيوان، ولك انت تعبرهم على روحك، انت حيوان تفتهم يعني شنو حيوان؟ من خليت الفيديو هيك على هاي شو اشتغلت؟ شوفنا الاختراق وين كمل صفنة هذا العافا صافنة غير علقت لابتوبه. اشتغل يا الله، شوفوا يا ولد هناش اشتغل عندنا، تكو زين. ولك يا كلب اشتغلت شنو؟ القايبة مالتي وين؟ يا حيوان الساحة نزل قانون لك ما تعرف انت ليش تحب العداوة؟ استمر. ليش نزلت الفيديو؟ استمر. هسه هنا نوقف، انتبهوا تلفزيون، شوفوا يا ولد هنا شمر الرابط. اشتغل كمل هذا الرابط نعرض. شوفوا يا ولد هنا ينتظر لك صعد الشاشة مو خلينا نشوف. لك حيوان انت تضحك على روحك. كمل هنا مضروب. شوف شو اشتغل عنده. شوفوا لك خويا خطر حيوان الساحة جديد، يعني جديد على الساحة، انا اول مرة اشوفك طبعا. مع تحيات المطايا الاخوان. لك انت من مخترق روحك يا حيوان، لك انت مخترق روحك، هاي لازم ما ترجع تمشين على الناس، يعني على شوف الفيديو اختراق جهاز عتوي. كان اول مرة اشوف هيج اختراق. الاختراق اريدك تعرض اول شغلة اسويها اعرض صورة يا كلب، اعرض صورة اختراق. شنو حسون sniper سوى جهازي؟ وين طبيت انت؟ بابا انت مخترق روحك يا غبي، تعال عنك تعال. ما يتهدد مصيرنا الله. سيخرج المارد المعنوي من القمقم ويهشم الزجاج. الله. روح خلاص مالتك، شوف يا غبي. هنا انت من جهة. جاوبتك. راقب فيديو اختراقك يا اخي. وين اقول اختراقك؟ تسلم مقطع حتى على اختراقك. روح فرمت. يلا هذا لابتوب ما تسوي هاي هسه أنا بنفس الساعة جاي عليك. هذا موجود لحماية التجربة. خايف الله. على شنو هيك مضغوط؟ انت بس دخلت على جهازك وفكرت. لك بويا انت بالتواليت ما فكرت. ما عندي شي وياكم. ليش تنجحت؟ اختراق الجهاز اذا انت ما تعرف تعال انا اعلمك. قال انه ما تعرف يا غبي وشغلت. المهم بس اشتغل صار جهازك. استغفر الله والله حرت وياكم، انتم زعاطين ما تعرفون تصرفون اصلا ولا لكم رد على شلة ملوك الموت. مع تحياتي لاصحابي وتاج روسكم حويدر المرأة. خايف الله خايف. كلام ضعيف ضعيف. خايف وهابي وخايف انت هيك.